انا؟ مستحيل. سبحان الله، سبحان الله، ما مصدق. عمري كله قضيته انا افتر على البنات واصيح عليهم، وهسه افترت الدنيا وصاحت علي بنيه. العفو اخوي، سيارتي عطلت، ومثل ما تشوف الشارع فارغ، تعرف السيارات لو لا؟ اوه يا بتي، لا تشوفين انا لابس بنطلون وتيشيرت، انا محرك قديم. ايش بيه سيارتك؟ جاي امشي ووقفت. خاف تريد تشتري. لا، يعني قصدي انت من كنتي تسوقين كنتي تسمعين مسجل؟ ايش انت اسمع. خاف المطرب صاح نازل. اخويا لا تتعبني، تعرف بالسيارات لو لا؟ بابا انت لا تشوفيني لابس بنطلون وتيشيرت، انا قزاز قديم. هسه قزوز قديم قزوز جديد، تعرف بالسيارات لو لا؟ سهله. طالعين ماك احد. شنو جاي تدق باب بيت؟ البنيد مفتوح. مفتوح؟ اي خوش. اسف اسف. شنو؟ الكابريته جاي تسبح. هاي جاي تسوي؟ اسم الله عليك، عندي شوية دفة تعبانة جاي اقويها. واقول لك اخويا لا تتعبني، فدوى اروح لك، تعرف بالسيارات لو لا؟ بابا انت لا تشوفيني لابس بنطلون وتيشيرت، انا فيت بم قديم. هسه كل ساعة وصاير لي شيء قديم وشيء جديد، تعرف بالسيارات لو لا؟ ما تشوف لي السيارة. يا بنشوف امرنا لله. هاي الماكينة بها خيط. خيط شنو؟ خيط حفافه، خيط تبخير، بس شنو انا بصراحة ما اقدر اصلحها هسه، لازم اخابر العامل مالته حتى يجيب لي الغراض ويجي يساعدني، وانا ما عندي رصيد، اعطيني موبايلك بس اخابر عليه. اي لا تخافين، سهلة هسه نسويها، هاي شغله الخيط سهلة، شي ما يراد لها. الو، ها محمود شلونك عيني؟ احمد صاحبك انا، ايش بيك؟ اي جاي خالك مرة من الثاني، اقول لك عندي تليفون مستعمل تشتريه؟ ها؟ شنو هذا؟ ايفون. ايفون ايفون. يلا ماشي عيني، جايك، يلا جايك. اقول لك انت تبيع نقالات لو تصلح سيارات؟ انت لا تشوفيني لابس بنطلون وتيشيرت، انا قفاص قديم. حراوي حراوي.